l'épaisseur élément fini. Épaisseur élément fini. Vous cliquez sur définir nouvelle épaisseur. C'est une épaisseur. C'est une épaisseur. Ok, fait-moi une épaisseur. Alors qu'il y a deux méthodes. La première méthode, une épaisseur équivalent en dalle plein. C'est la première méthode. Ça veut dire, par exemple, 25 plus 5. On dit 25 la hauteur de l'entrevaux ou on dit 5 cm la hauteur de la table de compression. Ça veut dire on dit une dalle, l'épaisseur de la chale, 30 centimes. Yak, cette la dalle هذه bon, quelle est la deuxième méthode? Alors, comme la deuxième méthode. ولكن la méthode اللي هي اللي مثلا عندك 25 plus 5 كنحسب ليها بحال اللي قلتي كنعطيها ان épaisseur en tant que dalle plein. حيت انا اللي كيهمني هو هو البوا. انا ما كيهمنيش نرسم لي بوترير ولا نرسم الوردي. انا تيهمني لو بوا ديال داك 25 plus 5 شحال. دونك باش تحسبها سي سامبل. تاخدي لو بوا ديال لا دال 25 plus 5 وكتقسميه على لو بوا ديال البيطون. Ça veut dire على 2,5 tonnes ou 25 kN par mètre cube. غادي يعطيك l'épaisseur ديال لا دال بلان ديالك شحال. فهمتيني؟ باسكو هذا سي en kN par mètre carré et ça c'est en kN par mètre cube. kN يطلع لك المتر الفوق. يعطيك l'épaisseur équivalent en dalle plein. ياك كتحطي l'épaisseur par exemple 13 cm ولا من بعد تجي البيطون 25 اجوتي وترسميه. ولكن لا ديفيرونس هنا شنو هي؟ سي كو ملي ترسميه دابا البوتريل ديالي انا كيرمي في ان سونس. هنايا ملي شفنا هنا في بروجيكسيون ملي شفنا في 5 عطيني لي دو سونس. ça veut dire هنا لا شارج غتمشي ليا في لي دو سونس. خصني دابا نديرها في السونس. فوالا خصك تعرفي دابا تعرفي كيفاش تعرفي ليه جوست ان سونس. لا دوزيام ميثود هي هاد اورتوتروب. هاد ايبيسور ما تاخذوهاش بور ان بلانشي. سي با ان بلانشي، ممكن يكون ان فوال، ممكن يكون ان ميور. هذا الوردي في لي دو سونس. كاين الوردي في لي دو سونس بون قليل في المغرب مي كاين الوردي في لي دو سونس. دونك انا ممكن نستعمل هذا باش نعرف باش نعرف الوردي. ممكن نجي لهنا نعطيه ليبيسور باغ اكزومبل ليبيسور 30. ممكن نسميه هذا اوردي في لو سونس اكس او لا اوردي في لو سونس واي. كتجي لهنا كتعطيه لا ديريكسيون ديال الوردي ديال لي بوتريل ديالك. وين كاينين لي بوتريل؟ واش في لاكس اكس او لا في لاكس واي؟ علاش كاين هنا في لاكس زد؟ واش ممكن نحطو دي بوتريل في لاكس زد؟ ما يمكنش. وعلاش حطوهم هنا؟ حيت هذا ممكن يكون ان فوال. هذا ممكن نعرفو كوم ايطون ان مور سوتينمون افيك دي ريديسور. فهمتيني؟ يعني ما تاخدوش حيت هو راه كيسميها لكم ايبيسور ما كيسميهاش بلونشي. يعني ممكن يكون ان فوال افيك دي ريديسور في لو سونس زد. Donc le sens X, la direction de l'orthotrope est parallèle. L'orthotrope des poutrelles est parallèle à la direction du repère global de la structure. Donc la direction X. هنايا خصك تعرف لي H شنو هي H؟ ديال غنديرو حنا ديال البيطون اللي غيكون فوقنا. ديال لا طابل دو كومبريسيون باغ اكزومبل 5 سنتيمتر او لا 8 سنتيمتر. HA شنو هي؟ ديال الوردي 30 اللي هي لابيسور ديال الوردي. إلا ما فهمتيش وقفني. A1 شنو هي A1 او لا شنو هي A بعدا A؟ لونتر اكس ما بين لي بوتريل شحال؟ 50 ديال السنتيم. A1 شنو هي A1؟ A1 هي لا لارجور ديال لا بوتريل شحال؟ لا لارجور ديال لا بوتريل شحال كناخذوها؟ ما بين 10 حتى ممكن توصل 12 15 على حساب لا شارج ديكسبلوطاسيون. باغ اكزومبل 10 وتجي هنا تعطيه البيطون باغ اكزومبل 25. Alors pour s'assurer que le résultat ملي كنعطيه الوردي en tant que dalle plein avec le résultat ملي كنعرفو en tant que orthotrope c'est simple. Normalement خصو يعطيني les mêmes résultats. C'est simple. ممكن ديروها نتوما comme exercice. تاخدو بلانشي عادي entouré par 4 poteaux وتاخدو بلانشي اخر حداه يوريكم كيفاش تدخلوا لي دو لين دو تدخلوا دو بلانشي اون ميم طون. او لا تاخذوا هذا ديروا ليه كوبي.
خذوا الوردي par exemple ديال 16 plus 4 ou le 20 plus 5 ou حسبي ليه la dalle en termes l'épaisseur en dalle plein عرفي هنا par exemple عطاك 13 ديال السنتيم دابا وخذي الوردي 16 plus 4 وعرفيه بلوغتوتروب هنا وحط عليهم لا ميم شارج ديكسبلوطاسيون ومن بعد شوفوا لي ريزولتا سور لي بودر لي ريزولتا في لي بودر كيعطيك لو ميم مومون ولا لا سكي كورون ولا اللي غتلقاو في لي بيرو ديتود هي هادي كيعطيو الوردي ان ايبيسور ايكيفالون اون دال بلان ولكن ا كونديسيون انه يعرف ليه لو سونس ديال لي بودر اللي فيه باغ اكزومبل Maintenant, il a مشيتي l'attribut ومشيتي البانو وديسيليكسيونيتي هذا وقلتي لي ابليكي فوالا لا ديريكسيون ديال لي بوتري صافي غادي مشات في لي دو سونس هادي مشات في لي دو سونس هادي مشات في لي دو سونس الا بغيت نشوفهم خصني نشوف لا ديريكسيون دو فيراياج ابليكي باغ كونطر هادي لي بوتري غادي ليا في لو سونس اكس دونك خصني نشوفها الا بغيت نشوفها في لا ديريكسيون دو ريبارتيسيون دو لا شارج Ça veut dire la charge ديالي هنا في هذا البانو غتمشي هكا داكور